اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة. مصر عندنا السعودية اللي قالت وقفت المساعدات البترولية، وده كمان نقلت عن تجار مواد بترولية ان مصر لم تتلقى مخصصات المساعدات البترولية السعودية لشهر اكتوبر، وده اضطر الهيئة المصرية العامة للبترول انها تعمل مناقصات بسرعة رغم النقص الحاد في الدولار وكثرة المتأخرات المستحقة لشركات البترول. المناقصة برقم كبير جدا، لأول مرة بيحصل في تاريخ مناقصات شركة البترول المصرية. 560 ألف طن، 560 ألف طن. متخيلين المبلغ اللي محتاجينه بالدولار عشان نعمل هذه الصفقة؟ ده اللي كانت السعودية بتغطيه لنا. أذكر حضراتكم للنسيب إن السعودية وافقت قبل كده على إمداد مصر بمنتجات بترولية مكررة بواقع 700 ألف طن شهريا لمدة 5 سنين. 700 ألف طن شهريا لمدة 5 سنين. خلي بالك، دي الملاية اللي كانت ساترة السيسي. دي الملاية اللي ربنا أراد لحكمة عنده إنها تستر السيسي كل هذه الفترة. 700 ألف طن من المملكة العربية السعودية شهريا لمدة 5 سنين. دي الملاية. هو ملط قولا واحدا، ملط. الملاية دي هي ملاية سعودية، ملاية سعودية كانت بتستره 700 ألف طن شهريا لمدة 5 سنين بموجب اتفاق بقيمة 23 مليار دولار. الاتفاق ده توقع بين شركة أرامكو السعودية والهيئة المصرية العامة للبترول خلال الزيارة اللي قام بها الملك سلمان بن عبد العزيز خادم الحرمين الشريفين لمصر قبل شهور، واللي تم فيها الإعلان عن تيران وصنافير إن هم سعوديتان وإن مصر مستولية عليهم وهترجع الحق لأصحابه. ساعتها تم توقيع ان السعوديه هتمد مصر ب 700 الف طن شهريا لمده 5 سنين مقابل 23 مليار يتسددوا على 15 سنه. انت فاهم يعني؟ بحيث ان يجي يحصل اي حاجه في السكه مصر تقف فيها مع السعوديه، انت فاهمين؟ فتتنزل عن البتاع، يلا يا ابو الخير، والحكايه تمشي كده. السعوديه وقفت هذا الشهر فجاه. مصر بتعمل مناقصه بسرعه جدا لتوريد 500. اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة.